السلام عليكم، اهلا بيكم. انا مروه طارق وانتوا بتتفرجوا على قناه موري كروشيه. النهارده الفيديو هيكون عن ازاي ندير الاحباطات اللي حوالينا وازاي نبعد عنها ونحاول ان احنا نكون اكثر تفاؤل واكثر سعاده. طيب، بمناسبه ان الفتره اللي احنا فيها دلوقتي اسعار الدولار عماله تعلى، وطبعا كل حاجه حوالينا عماله تغلى، ودايما في اي مكان بنروحه دلوقتي كل الناس بتتكلم في الموضوع ده، وطبعا الموضوع ده مسبب لنا احباط كتير. واكيد ناس كتير قوي بتشتغل دلوقتي وشغلها يعتبر متأثر جدا بسبب الموضوع ده. فحابة النهاردة اديكوا شوية نصايح تخليكوا ان انتوا تبعدوا عن التوتر والاحباط ده، وتحاولوا تهدوا وتحاولوا تركزوا على شغلكم وعلى ازاي تطوروا نفسكم اكتر واكتر، وتحاولوا تعدوا الازمة دي بسلام باذن الله، كلنا نعديها. محتاجة ان انت تركزي على نفسك. تركزي على نفسك ازاي؟ تركزي على صحتك النفسية، دي اول واهم حاجة. طب اعمل ايه عشان اركز على صحتي النفسية؟ اول حاجة محتاجة ان انتي تكون علاقتك كويسة بربنا، تكوني دايما على صلة بربنا، تكوني بتصلي، تكوني بتقرأي قرآن، تستغفري كتير، بتطلعي صدقات. دي من اهم الحاجات اللي ممكن تعمليها في يومك، وحاجات بسيطة مش هتاخد من يومك وقت خالص، بس لما بتبتدي بيها بتفرق معاكي جدا في باقي اليوم. تفرق كمان في راحة البال بالنسبة لك، تفرق في ان انت بيكون عندك يقين اكتر بالله ان انت باذن الله هتعدي المرحلة دي والجاي هيبقى احسن. تحاولي دايما تحسني الظن بالله وتهدي نفسك. طيب، دي اول حاجة بالنسبة لصحتك النفسية. تاني حاجة ممكن تعملي ايه؟ تاني حاجة اول ما تصحي من النوم، وانا دي قلت عليها قبل كده، ان احنا نحاول نمتن لاي حاجة كويسة في حياتنا. اول حاجه واهم حاجه طبعا صحتنا، الحمد لله ان ربنا من علينا بيها، فاكون دايما ممتنه لنعمه الصحه والعافيه والستر. وحاجات كتير قوي في حياتنا ممكن نقعد نبص عليها ونمتن ليها، ويا سلام لو نكتبها كده في ورقه وقلم علشان تكون اكتر موجوده في ذهننا بطريقه يعني حاضره دايما جوانا، ان انا الحمد لله عندي نعم كتير قوي، فانا الحمد لله مرتاحه البال وكويسه واحسن من غيري كتير. طيب، تاني حاجة تعمليها ان انت تحاولي تظبطي النفس بتاعك. لما تحسي ان انت متوترة قوي ومشدودة جدا، حاولي ان انت تنظمي نفسك بحيث ان انت تاخدي نفس كده من لجوه وتكتميه، وبعد كده تطلعيه من بقك بالراحه، وتكرري العمليه دي كذا مره لحد ما تحسي ان انت هديتي ومش مشدوده ومش حاسه ان انت ستريس. تالت حاجه تعمليها عشان صحتك النفسيه تكون كويسه، ابعدي عن اي توتر، ابعدي عن اي حد بيحاول يتكلم في المواضيع دي، ابعدي عن اي طاقة سلبية او اخبار سيئة بتجيلك من الموضوع ده او اي موضوع تاني خالص سلبي. حاولي دايما ان انت تتجنبي الكلام في المواضيع السلبية، لان مهما انت حاولتي تدي اللي حواليكي طاقة ايجابية وتحاولي ان انت تكوني متفائلة، الشخص السلبي هو اللي هيأثر عليكي وهو اللي هيسحب. دايما تبعدي عن الاماكن اللي فيها كلام سلبي، او حتى على مواقع التواصل الاجتماعي لما تلاقي في حاجات بتتقال سلبية، اخبار سلبية، حاولي ما تكمليش قراءة وابعدي خالص عن مواقع التواصل الاجتماعي على قد ما تقدري. خليها كده ليها وقت بسيط في يومك، ما تاخدش منك طول الوقت. كده احنا اتكلمنا على 3 حاجات تخلي صحتك النفسية احسن وافضل. طيب، نيجي بعد كده انت ازاي تعدي المرحلة دي بسلام بقى كإنسانة وكشخصية ليكي، شغلك ليكي الخاصة بعيد عن الأخبار اللي عمالة تتقال. اول حاجه واهم حاجه دايما استمري في شغلك، استمري في اللي انت بتعمليه، ما توقفيش ابدا اي حاجه، ملكيش دعوه بالكلام اللي بيتقال حواليكي ان الدنيا خلاص واقفه والشغل مش هيمشي وكل اللي حالته حاجه خلاص راحت وفلوس مش جايبه همها، والكلام اللي احنا بنسمعه كتير دلوقتي. خليكي مكمله، ودايما يبقى عندك يقين بالله ان سعيك ربنا عمره ما هيضيعه. فدايما تبقي على يقين كده ان انت بتسعي وبتستمري، وربنا باذن الله هو اللي هيديكي اجر سعيك وهتشوفي نتيجته عاجلا ام اجلا. يعني ما تقلقيش خالص من النتيجه دي بتاعه ربنا، انت بس تعملي اللي عليكي واسعي واشتغلي. طيب، تاني حاجه تعمليها ان انت دايما تتعلمي كل يوم حاجه جديده، اي حاجة ولو بسيطة تخليها في يومك. يعني تخلي مثلا في صفحة بتقريها في اليوم من كتاب او من مقال، مثلا حد بينزل مقالات كويسة فبتقرأي منها، او كتاب انت عملتي حساب خاص ان انت هتقرأي الكتاب ده وتخلصيه، فكل شوية كده تقرأي منه صفحة على الاقل كل يوم. حاولي ان انت على الاقل تطوري نفسك في اي حاجة، حتى لو في شغلك او في اي مجال تاني. مش لازم تكوني يعني بس هو مجال شغلك اللي انت تتطوري فيه، حاولي دايما يكون عندك مجالات تانية بتدخليها في حياتك وتثبتيها بقى كل يوم
تبقي عامله حسابك ان انت هتاخدي من يومك ولو نص ساعه انت بتتعلمي الحاجه الجديده دي هتفرق معاكي جدا شخصيا، وهتفرق معاكي نفسيا، وكمان هتملي فراغك بحيث ان انت ما يبقاش عندك اصلا وقت ان انت تفكري بقى في الاحباطات وفي الحاجات اللي عماله تتقال حواليكي. انت اصلا مش فاضيه، انت وراكي حاجات كتير قوي بتعمليها، شاغله نفسك، والحمد لله مش فاضيه خالص ان انت تسمعي اي كلام خارجي دلوقتي، لان عندك خطط وعندك حاجات كتير قوي بتعمليها. الحاجه اللي بعد كده ممكن تعمليها وهتكون كويسه جدا لصحتك النفسيه ولحياتك عموما، انك تلعبي رياضه. اوعي ما تلعبيش رياضه، حتى لو الرياضه دي انت شايفاها ان هي صعبه عليكي، مفيش وقت تروحي جيم، مفيش امكانيه تروحي جيم، مش بعرف العب رياضه، حاسه ان انا جسمي تقيل ومش قادره، خلاص يبقى ابسط حاجه تعمليها ان انت تمشي. يبقى ابسط حاجه وارخص حاجه ومفيش حاجه هتاخد منك مجهود خالص في الموضوع ده، هو انك تمشي كل يوم نص ساعة مشي. ده هيفرق جدا جدا معاكي، ويا سلام بقى لو الصبح بدري تاخدي كده المشي بتاعك مع تمارين التنفس مع التأمل مع ان انت تمتني لكل حاجة حواليكي، هتلاقي نفسك راجعة كده فريش وفايقة وعايزة تشتغلي وعايزة تتعلمي حاجات جديدة وعايزة تنتجي، وهتلاقي طاقتك بقت مختلفة خالص. فحاولوا دايما تحطوا في يومكم نص ساعة رياضة ايا كان نوع الرياضة اللي انتوا هتعملوه. وبكده نكون خلصنا النصايح بتاعت النهاردة علشان تقدري تعدي الأزمة دي بسلام وتبعدي عن الإحباطات. قولولي كده في الكومنتات لو الكلام ده فرق معاكم، وايه بالظبط النصيحة اللي نورت معاكم، وكمان مش بس نورت معاكم بقى، ناويين تاخدوا خطوة إيجابية، حاجة معينة ناويين تعملوها فعلا الفترة الجاية. قولولي كده ناويين تعملوا ايه وشاركوني في الكومنتات. شكرا لمتابعتكم معايا.